المدرسي يجي. يجي والعشيه يرجعكم؟ ايه جاي. واش من ساعة يرجعكم؟ 3. 3. وفي الابتدائي يسكنوا هنا ولا كانوا يسكنوا معك؟ مع الابتدائي كانوا قريب علينا يديهم المدرسة. يديهم كامل. السلام عليكم. ملاح. هذا الروز هذا؟ سخون ولا بارد؟ سخون. ورا ال dessert تاعكم؟ تفاح. شغل كان نقل مدرسي ولا ما كانش؟ دابا خلينا نكملوا قريتو ال programme؟ يجيكم النقل؟ ايه. يجيكم صباح؟ والعشية يديكم؟ ايه. الله يسلمك. مازال تعيطوا. ساعدكم لاباس؟ لا لا خلي غير هذاك يسخن. ديروا نشوفوا. السلام عليكم. وانت هي؟ ها؟ حتى هنا. نعم حضرتك أنت يا بنتي. مش هنا. ها؟